غادي ما عنده صندات الميكا كيفكرك في راسك حتى ما كانتش عندك. كتشوف دري واقف قدام الحانوت، انا بلا ما يقول واش باغي انا عارف واش باغي، باغي بيمو بدرهم. حيت انا كنت كنبغي يعني بلا ما يدوي انا عارف واش باغي. ما كنتيش كترضى كاع تطلب يمكن ياك؟ حنا ما كذبش عليك، حنا دابا الحي اللي كنا جالسين فيه الغفلة حنا كانت دايرة بينا حاجات بحال الزبالة كبيرة رزق الله ديال باش نجيبو درهم جوج دراهم، كنا كنمشيو نجمعوا الحديد la ferraille قراعي، يعني كنطبقوا على ديك جوج دراهم ثلاثة دراهم يعني ما الحمد لله. ولكن فين مشيتي للطاليان شكون اللي داك؟ الحمد لله. ولكن فين مشيتي للطاليان شكون اللي داك؟ هاد الدري صاحبي ادم. كيفاش شداك؟ المهم هو عنده الحمد لله بروجيات بزاف، هو حيت رجل اعمال. وانا كنت قال لي واش تمشي لسويسرا، قلت له لا انا الطاليان، وتراك عارف الطاليان وهادي وهادي، قدر يديني للطاليان. ومع مشيت كان هو déjà كيقول لي انت لا جيتي للطاليان اش باغي يوجد projet تاع حلاق. يعني انا مع مشيت شي شهر ونص حليت محل ديال الحلاقة ديال barber shop طوبنا. كاين عندك جوج محلات؟ عندي جوج محلات وديال الماكلة طوبينج. مازال عندك شي محل في الراس؟ عشان الله ما فيها باس الا قمنا بال partage ديالهم ان شاء الله، باش ما فيها باس ان شاء الله الا بانوا الاندية سواء ديال الاكاديمية ديال محمد السادس نصر الله، سواء الاكاديمية ديال الجيش الملكي، سواء الاكاديمية ديال الرجاء البيضاوي، سواء الاكاديمية ديال الوداد، الاكاديمية ديال بركان، الاكاديمية ديال الماس، الكوكب، اكادير، كاع الاكاديميات ديال المغرب اللي وصلوا هذا الفيديو هذا. حنا راه صورنا هاد الدراري هادو غير جزء من المواهب اللي كاينه بزاف في المغرب الحمد لله، اللي الا كانت شي نادي او شي اكاديمية، شي نادي او اكاديمية اللي غتحتضن هاد الشباب. المهم راه كاينين مواهب ديال 2014 2013 2012 2011، وحتى في جهتنا هنا الحمد لله كاين نادي ولا جوج ديال النوادي تيخرجوا منهم المواهب، مشاو منهم لبلايص اخرين. واللي بغى يحتضن هاد المواهب هادو يتواصل معايا، انا غادي نلوحهم في les pages ديالنا، يتواصل معايا ومرحبا. والا كان شي واحد تيلعب في شي نادي صغير راه غادي نبينو النادي ديالو، ولا كان شي واحد ما تيلعبش راه ما كاين لا عراقيل لا حتى شي حاجة. اللي بغى يحتضن شي واحد مرحبا به، وهادو غادي يكونوا ان شاء الله نجوم ديال الكره المغربية والكره العربية والكره العالمية جلا. ومازال المواهب كاينين، واللي بغى يحتضن شي موهبة يتواصل معنا مرحبا على الراس والعين. ونخليكم تكملوا الفيديو، راه ما درنا فيه لا موسيقى لا حتى شي حاجة. المهم شوفوا les techniques، خصهم غير اكاديميات اللي غادي يزيدوا يصقلوا لهم المواهب ديالهم مزيان، وغادي يكونوا دراري ناضيين، يعني فيهم la base ديال ال sport عندهم، la base ديال الكره عندهم الحمد لله، منهم الذكاء الكروي. المهم اللي وصلوا هذا الفيديو هذا يبارطاجيه، واللي بغى بالنسبة للاكاديميات اللي بغى يحتضنوهم مرحبا بهم، حنا راه بحال وليداتنا هادو.